السلام عليكم، معكم مريم ميري. مرحبا بكم عندي في القناة. اليوم ان شاء الله غادي نديرو واحد الشوربة زوينة زوينة بزاف ومفيدة بالنسبة للاطفال، بالنسبة للصغار، بالنسبة للكبار. زوينة ما عنديش فيها شي حاجة. عندي هنايا جنيحات ديال الدجاج وعنيقات، تقدروا تعوضوها بصدر ديال الدجاج مقطع. عندي سكنجبير، الابزار، خرقوم، زويته بلديه مليحة، وبطبيعة الحال عندي هنايا شعرية درت رقيقه ديال السفه زلافه، وعندي سكنجبير طري، عندي الثومه بصله وحده، وهذاك راه ماشي قزبر ومعدنوش، هذاك les épinards. ديما شي مرات كنعوض بالصبر القزبر ومعدنوس، كنعوض ب les épinards، كيعطي واحد المذاق زوين. وسكنجبير البنات كيعطي واحد المذاق زوين بالحق، ديروا سكنجبير طري. هادشي اللي كاين. بالنسبة للبصله ديالي غادي نعسلها مزيان حتى غادي تعسل، يعني غترجع حميمه. هذه هي البصله ديالنا، ضروري البنات تحمروها مزيان، تحمروها حتى بحال غتعسلوها، عاد ديروا الجنيحات ديالكم ولا العنيقات ولا طريفه ديال الصدر. ومن بعد غادي نزيدو واحد القطيره ديال الماء طايب، عاد باش غندير العطريه ديالي وغنخلي دوك الجنيحات يتقلاو مزيان وتدخلهم هذيك العطريه مزيان، عاد باش غادي نمرقهم وغنخليهم حتى يطيبوا ليا مزيان، عاد باش غندير الشعرية ديالي. كنتمنى البنات تفرجوا في الفيديو حتى الاخر، اكيد غيعجبكم ان شاء الله 100% وما غتندموش على هاد الشوربة هذه. هذه هي الشوربة ديالنا كتجي على هذا الشكل هذا. مرحبا بكم عندي في القناة، كنتمنى تجربوها بصحتكم وراحتكم. ديروا abonner الا كنتو جدادين، فعلوا الجرس يوصلكم كل جديد، ومرحبا بكم.